خلال قيامنا بالأبحاث للعثور على أسلافنا الكناريين، قادنا البحث للاعتماد على دراسة حديثة تدعم كون أمازيغ شمال إفريقيا هم أول من حل بالجزيرة للعيش والاستقرار. بالفعل، لقد كشف علماء الآثار وعلماء الأنثروبولوجيا وعلماء الوراثة مؤخراً على أن السكان الأوائل لجزر الكناري كانوا من أمازيغ الشمال الإفريقي، بما في ذلك بلاد المغرب. المثير للإعجاب في هذه الدراسة هو كيفية تمثيل وبناء وجوه هؤلاء السكان انطلاقاً من بقايا هياكلهم العظمية واستناداً على علوم الأنثروبولوجيا والوراثة. هذه العلوم التي اعتمد عليها لإعادة البناء والتركيب، وتلك التقنيات المتبعة والعمليات المقامة على جماجم السكان الأصليين، مكنت من إظهار أشباه هذا الشعب الكناري الأول. La reconstitution que le Musée Canario a fait d'une femme aborigène. الدراسة التي أجراها متحف كناريا على عينات مأخوذة مباشرة من السكان الأصليين لجزر الكناري كانت بتعاون مع العديد من المتخصصين في مختلف التخصصات. كان هناك قسم أنثروبولوجي مسؤول على إعادة بناء الوجه انطلاقاً من الجمجمة، حيث يمكن إصلاح الجلد وشكل الوجه. وقسم آخر يعمل بتعاون مع فريقنا المسؤول على أخذ عينات الحمض النووي وتحليلها. تعد عملية إعادة البناء هذه أكثر ملائمة لأنها أقرب إلى الواقع، خاصة لتحديد لون البشرة والعينين والشعر أيضاً. لذلك فهذان التخصصان متكاملان. من جهة يستخدم علم الوراثة لتحديد تواريخ وألوان العيون والشعر والجلد، ومن جهة أخرى تعمل الأنثروبولوجيا على إعادة بناء شكل ومورفولوجيا الوجه. إن الشيء الأكثر إثارة للاهتمام في هذه الدراسة هو أنه يساعد في دحض بعض الخرافات التي مفادها أن سكان جزر الكناري الأصليين كانوا طويلين جداً، بيضاً بعيون زرقاء. في الحقيقة كان هؤلاء السكان بني اللون على غرار سكان شمال إفريقيا. إذن فنحن بفضل هذه الدراسة تمكنا من تجاهل وإبعاد تلك الصورة المورفولوجية المثالية التي كانت لدينا عن السكان الأصليين لجزر كناريا، ويمكننا الآن إنشاء تمثيل أقرب إلى الواقع. لكم كانت فرحتنا كبيرة عندما توصلنا أخيراً للكشف عن هذه الوجوه التي تنظر إلينا. إنهم أسلافنا، فهم يشبهوننا، ليس في ذلك أدنى شك. على الرغم من أن علماء الآثار لم يتمكنوا حتى الآن من تحديد تاريخ دقيق لحلول أول الكناريين على الجزيرة، فإن هذه الجزر السبعة قد تم تعميرها منذ النصف الثاني من الألفية الأولى قبل المسيح. لتبقى طرق وفترة وظروف وأسباب هذه الهجرة موضع تساؤلات ومحل العديد من النظريات. نهاية الغزو الإسباني للأرخبيل
وخلال النصف الثاني للقرن الخامس عشر ظهرت أولى الردود وتضاعفت مع تطور علم التاريخ الحديث، فأثيرت العديد من الآراء في هذا الصدد. تقول آراء إن أول وصول جماعات بشرية إلى الأرخبيل كان منذ 9 قرون قبل المسيح، وأخرى تؤكد أن هذه الجزر كانت مأهولة منذ 5000 عام. نظرية أخرى صادرة عن مؤرخين وأركيولوجيين بارزين توضح أن أصل أول الكناريين يجب البحث عنه بين الأمازيغ المعاصرين للقرطاجيين والرومان. إن المنطق يقول إن مفهوم ما قبل التاريخ ليس له مكان يمكن استحضاره بهذه الجزر، فالسكان الأوائل هنا قد يكونوا بدائيين، لكننا لا يمكن أن نقول عنهم إنهم ينتمون لفترة ما قبل التاريخ. On the one hand, we cannot talk about prehistory. من ناحية، لا يمكننا التحدث عن عصور ما قبل التاريخ في جزر الكناري، لأن الكناريين القدماء عرفوا بالفعل النقوش الليبية البربرية، لذلك فهم يعرفون القراءة والكتابة. على سبيل المثال، فأجدادي لا يعرفون القراءة والكتابة، لكن الكناريين القدماء على دراية تامة بها، وهذا ما يفسر أهمية الأشخاص الذين أتوا من شمال إفريقيا والذين كانوا على رأس قائمة التسلسل الهرمي الاجتماعي لشمال إفريقيا. ومن ناحية أخرى، فلا توجد معادن بجزر الكناري، وهذا بالضبط ما أجبر بشكل مباشر الكناري القديم على استخدام الأدوات الحجرية فقط. تأثر المجتمع الكناري بانعدام المعادن وبعض المواد الأولية، فكان السكان الأصليون مضطرين لعيش حياة بدائية في ظل اقتصاد مبني على الزراعة الرعوية. كما أن الحفريات التي كشفت لنا وجود بعض الحرف اليدوية أكملت لنا صورة الاقتصاد الكناري في مراحله النيوليتية. بسبب نقص المعادن، كان الكناريون الأوائل يستعملون أدوات من عظام الماعز وشفرات قاطعة من حجارة صلبة، ويصنعون الملابس من أوراق النخيل، وللاحتماء من البرد يرتدون معاطف من جلود الماعز والأكباش. تقول بعض الأطروحات إن الاحتلال الروماني لشمال إفريقيا لقي مقاومة شرسة من طرف الأمازيغ الذين كانوا يستوطنون المنطقة، مما جعل روما تبعث ما بين القرنين الأول والثالث قبل الميلاد حملة عسكرية كبيرة لإخضاع القبائل المتمردة. فتم تنظيم عملية تهجير واسعة لهؤلاء السكان نحو الأرخبيل رفقة بعض الحيوانات الأليفة للاستفادة من منتجاتها. عالم الآثار البروفيسور أنطونيو تيخيرا كاسبر من بين الذين يدافعون عن هذه الفرضية الرومانية. Comienzan en el norte de África los primeros levantamientos, las primeras insurrecciones de los gétulos o de los bereberes contra Roma. ابتداء من القرن السادس بدأت انتفاضات الأمازيغ ضد روما، لأن شعب شمال إفريقيا كان غير راض على وجود الرومان. إنها طريقة للتمرد ضد إرادة قوة عسكرية تريد مراقبة كل شيء، المراعي والمناطق الفلاحية. دام مسلسل العصيان على الأقل 30 إلى 40 عاماً، ولما تمرد السكان كان الرومان يعاقبونهم ويعاملونهم كعبيد. كانوا يعاقبونهم بعزلهم وإرسالهم إلى جزر الكناري، وقد علمنا بواسطة وثائق متأخرة أن شيئاً من هذا القبيل قد حدث. Lo sabemos solo por documentación tardía. Ahora bien,
والآن نحن نحاول أن نحلل كل هذه الأحداث التاريخية، كل ما حدث بشمال إفريقيا في علاقة بجزر الكناري، وكل ما وقع مع الجزيرة الإيبيرية في علاقتها مع باقي جزر البحر المتوسط. بالإضافة إلى ذلك، نعلم أن الرومان اعتادوا معاقبة كل من عصى أوامرهم. إذن، انطلاقاً من فرضيتنا، نحن نتساءل: هل يمكن أن يكون الرومان قد أخذوهم مع ماعزهم وأكباشهم وخنازيرهم ومع كل حبوبهم من شمال إفريقيا؟ إنه أمر ممكن، أجل ممكن. The ancient Canaries, they came from the north of Africa. We know by three elemental reasons. جاء الكناريون القدماء إلى جزر الكناري من شمال إفريقيا، وهذا تفسره ثلاثة أمور أساسية. الأول هو قربها من القارة الإفريقية، خاصة من المغرب والجزائر وكل ساحل المحيط الأطلسي في المغرب الكبير. والسبب الثاني، وهو سبب مهم أيضا، هو أنه في القرن التاسع عشر اكتشفت في جزر الكناري العديد من النقوش الصخرية والنقوش الليبية البربرية، ونفس هذه النقوش بالضبط نجدها في شمال إفريقيا من المغرب إلى ليبيا. ولهذا السبب بدأ الباحثون في دراسة أصول الكناريين السابقين فيما يتعلق بشمال إفريقيا. والأمر الثالث يتعلق بدراسة الحمض النووي. أظهرت الدراسات الوراثية للحمض النووي أن الكناريين السابقين لهم صلات وثيقة مع المغرب الكبير. ولدينا اليوم دليل على أننا من خلال دراسة الحمض النووي بلا شك من شمال إفريقيا بالطبع. ونحن لا ننكر بالطبع اختلاطنا بالأوروبيين، ولكننا متأكدون اليوم من أصلنا الأمازيغي. مكنت دراسة حديثة من إعادة بناء جانب غير معروف من تاريخ هذا البلد، قائلة إن هذه القبائل ربما كانت قد قامت بعبور المحيط الأطلسي والحلول بالأرخبيل إما طوعية ومن تلقاء نفسها، وإما أنها قد أخذت إليه قسرا من قبل بحارة قدامى. اعتمدت هذه الدراسة الهامة من أجل تتبع الهجرة البشرية للسكان على العينات الأولى التي تكونت من 48 جينة ميتوكوندرية مورثة مباشرة عن الأمهات، تم أخذها سنة 2016 من 25 موقعاً أثرياً موزعاً عبر جزر الأرخبيل، وتم تحليلها بين سنتي 2017 و 2018. إنها أول دراسة قائمة على الحمض النووي للبقايا الأثرية لجزر الأرخبيل السبعة. دراسة تؤكد فرضياتنا وفرضيات الخبراء الذين قابلناهم. On voudrait savoir nous éclaircir plutôt sur les recherches scientifiques que vous avez faites sur la génétique en comparaison avec l'Afrique du Nord et les îles Canaries. Bon, les études d'ADN anciennes dans les îles Canaries viennent de la... تعود الدراسات الجينية الأخيرة بجزر الكناري إلى نهاية القرن العشرين، حيث بدأنا القيام بدراسة على بقايا السكان الأصليين. ما قمنا بدراسته أكثر هو الجينات الميتوكوندرية، أي تلك التي نجد في جزء من الخلية البشرية والمنتقلة فقط من الأمهات إلى الأطفال. إذن فبهذا النوع من الدراسات نستطيع إعادة بناء شجرة وراثية للأم.
قمنا كذلك ببعض الدراسات الكروموزومية للأب، وكذلك دراسات جينومية كاملة. ولكن مع الحمض النووي للميتوكوندريا تمكنا من إعادة بناء هذا التاريخ الأمومي لسلالات سكان شمال إفريقيا الأصليين. الدراسات الأولى لم تكن مكتملة، لكن اليوم وبفضل التقنيات الجديدة نستطيع إعادة بناء جينومات كاملة لهؤلاء الأفراد، وبإمكاننا إيجاد علاقة بين السكان الأصليين لشمال إفريقيا. نشرت مجموعتنا الاستقصائية أيضاً دراسة عن البقايا البشرية القديمة لشمال إفريقيا، لذا تمكنا من إجراء المقارنة. ما وجدناه في هذه المقارنات هو أن الأنساب الموجودة في جزر الكناري تشبه إلى حد بعيد تلك الموجودة في شمال إفريقيا. نجد 3 أنواع من الأنساب: الخطوط الحصرية لشمال إفريقيا، والخطوط الأخرى التي تشبه خطوط شمال إفريقيا ولكنها تطورت وأصبحت خاصة بجزر الكناري. على سبيل المثال بجزيرة لاغوميرا توجد سلالة كنارية إلى حد ما، لكن إذا نظرنا إلى النسبة المئوية نجد أن المقارنة عامة، أي نجد أن هذه السلالة هي من ساكنة شمال إفريقيا. صحيح أن هناك اختلافات بينهم، لكنه نفس الاختلاف الذي يمكن العثور عليه في مختلف تجمعات شمال إفريقيا نفسها. على سبيل المثال، إذا قارنا السكان الأمازيغ في المغرب مع الجزائر أو تونس لوجدنا فروقات بينهم، وهو نفس الاختلاف الذي يمكن العثور عليه في جزر الكناري. Quelle région vous avez fait les prélèvements, les échantillonnages ont été faits au Maroc, en Algérie, à la Tunisie ou bien en Libye? لقد أخذناها خاصة من المغرب، لكننا وجدنا سلالة بجزيرة الهيرو وحدها تتوافق مع الجزائر، لكنه حمض نووي جزائري عصري، لأننا نقوم بمقارنة الأحماض النووية القديمة والحديثة. Parce qu'on fait aussi des comparaisons entre l'ADN ancien et l'ADN moderne. هذا الأسبوع قمنا بنشر مقال جديد بعنوان الميتوجينوم ينير أصل وهجرة السكان الأصليين لجزر الكناري، وهو مقال يدرس الجينومات والميتوجينومات الكاملة ل48 فردا من 25 موقعا لعلوم الآثار المختلفة في جميع الجزر. هذه هي المرة الأولى التي يمكن أن تكون لدينا رؤية كاملة للأرخبيل كله. في السابق لم يكن لدينا إلا مقال قديم تحدث فقط عن بعض الأفراد، ولكن ليست له رؤية كاملة عن الأرخبيل كله. اليوم وبفضل هذا المقال يمكن للمرء إجراء مقارنة مع شمال إفريقيا. إنها الآن أحدث البيانات. نعم، نحن فريق حقيقي متعدد التخصصات. لدينا علماء الوراثة ومجموعة كبيرة من علماء الآثار والمؤرخين، وأنا بنفسي مؤرخة وبصدد تهيئ أطروحة الدكتوراه في علم الوراثة، لذلك أنا الجسر بين العالمين. وبالنسبة لنا من المهم للغاية أن تكون لدينا هذه العلاقة، لأن علماء الوراثة عادة ما يعملون لوحدهم ويعمل المؤرخون كذلك لوحدهم، مما يجعل الفهم صعباً، ولهذا السبب جمعنا بين المجموعتين، ونحن نشكل الآن فريقاً متعدد التخصصات.
بعد أن قادهم الإبحار بالصدفة إلى هذه الجزر الرائعة، صار هؤلاء السكان الأمازيغ الكناريون الأوائل يتصفون بسمات ثقافية حافظت عليها العزلة. Here, the ancient Canaries were living almost around 2000 years, more or less. وصل الكناريون الأوائل إلى هنا منذ حوالي 2000 عام، فاكتشفوا عناصر جديدة هنا، وسيتعين عليهم التكيف مع بيئتهم الجديدة. تحدثت أولى الدراسات القديمة في جزر الكناري، والتي يعود تاريخها إلى القرن ال19، على أن الكناريين القدماء كانوا شعوباً تعود لعصور ما قبل التاريخ. لكن البحوث والدراسات العلمية الجديدة أظهرت عكس ذلك. تكمن المشكلة في الواقع أنه حين وصول الكناريين الأوائل إلى كناريا لم يعثروا بها على معادن، فأجبروا على العيش كما في العصر البدائي باستخدام الأدوات الحجرية. لقد عاش هذا الشعب في مساكن تحت أرضية حفروها على منحدرات جبلية فقط باستخدام أدوات بدائية كأحجار السبج الصلبة. مع ذلك فنحن نعترف لهم اليوم بإبداعهم الرائع في حفر تلك الأقبية التي استغلوها للسكن وللتخزين. موقع كواترو بويرتاس هو واحد من أهم بقايا مستوطنة السكان الأصليين بجزر الكناري. هذه الكهوف ذات الحجم المثير للإعجاب والواقعة في بلدية تلدي شرق جزيرة غران كاناريا على بعد 13 كيلومترا جنوب لاس بالماس تذكرنا أن تلدي كانت لفترة طويلة مملكة كنارية مهمة تعج بالحياة والنشاط. على جبل برميخا يبدو الموقع ضائعاً في البرية، مستمتعاً بإطلالة بانورامية مذهلة على البحر والسهل الشرقي. غير بعيد عن هنا موقع يحيط به أخدود محفور في الحجر. لا شك أنه هيئ على هذا النحو للسماح بإخلاء سائل ما، ربما حليب أو ربما دم. يبدو أنه استخدم يوماً لممارسات دينية أو سحرية، وربما لطقوس أخرى قد تفسر الاسم الذي أطلق عليه الموغرن، والذي يعني الملتقى باللغة الأمازيغية. في قمة هذا التل الذي يرتفع في الطبيعة وعلى الصخر حفرت عدة كهوف ذات حجم مثير للإعجاب. اليوم يبدو الحجر عارياً مكشوفاً، لم تتبقى به أي زخرفة، لكن يبدو أنه لم يكن كذلك في الأصل. لا نعرف الكثير عن موقع كواترو بويرتاس، كل ما نعرفه هي تلك الفرضيات المستحضرة لاستخدام هذه الكهوف. بعضها موجه نحو الشمس، في حين لا يدخل الضوء مباشرة إلى الكهوف الأخرى. يمكن أن تكون لها استعمالات متعددة، ربما كانت قصوراً لملوك قدامى أو مستودعات أو مكاناً للاحتفال أو التجمع الديني، أو ربما كانت حصوناً عسكرية. كهوف تم بناؤها في أنابيب من أصل بركاني، وتم حفرها وتوسيعها باليد. أكبرها يحتوي على غرفة بعرض 17 متراً وعمق 7 أمتار ونصف. تحفة حقيقية اخترقتها 4 فتحات مهيبة وبوابات أعطت اسمها للموقع بأكمله.
تعتبر زيارة موقع كواترو بويرتاس عاطفية للغاية، لأن الزائر يشعر أثناءها بوجود أولئك الأشخاص الأصليين الذين عاشوا هنا لعدة قرون بطريقة بدائية وقبلية قبل وصول الإسبان. يمكن أن نتخيل جيداً كيف كانت حياتهم في ذلك الوقت، وكيف كانت كواترو بويرتاس مكاناً مثيراً للإعجاب مع هيبة لا يمكن إنكارها، ضرورية لفهم تاريخ وثقافة غران كاناريا بشكل أفضل. لم تكف هندسة هذه المواقع المحفورة باليد من قبل الإنسان الكناري الأول عن إثارة إعجابنا، كما هو الشأن بالنسبة لهذه التحفة المذهلة. موقع سينوبيو دي فاليرون. تم إنشاء هذا الموقع الأثري على ارتفاعات مونتانيا ديل جاييغو في جورف شمال غران كاناريا منذ أكثر من 800 سنة. إنه مخزن جماعي ضخم أنشأه الكناريون القدامى لتخزين الحبوب، الطعام الرئيسي لنظامهم الغذائي. هنا في القمة فتحوا أكثر من 200 تجويفة، رتبوها على عدة مستويات واستخدموها لحفظ الحبوب وغيرها من الأطعمة. We are in Cenobio de Valerón. Cenobio de Valerón is one of the نحن هنا في موقع سينوبيو دي فاليرون. إنه أهم موقع أثري في جزر الكناري. من أجل فهم هذا الموقع الأثري يجب أن نفهم سياقه. إنه يقع على الجهة الجنوبية لوادي فاليرون بجبل الجاييغو. إنه موقع يصعب الوصول إليه، مما يعني أن هذا الموقع كان مخزناً جماعياً قديماً، مخزناً محصناً مبنياً على المرتفعات لتخزين الطعام. was a place with fortification and very height for the people who could came here for steal the foods and so on. عندما نكون أمام موقع أثري مثل هذا، نتخيل أن هذه الآثار تخبرنا كيف كانت في الماضي. فاليوم لا نرى إلا الأقبية والثقوب في هذه الصخور، بينما في الأيام الخوالي كانت هناك في هذه المجال مواد أخرى مثل الخشب. But in the ancient times, all this place was full of another materials like wood. We must know that they يجب أن نعرف أن الكناريين استعملوا الخشب والحجر لصناعة أشياء كثيرة، فمثلا كانت هناك أبواب خشبية. So in the ancient excavation in the 1940 more or less في حوالي عام 1940 قام خيمينيز سانشيز على رأس الحفريات الأثرية في لاس بالماس بحفريات واكتشاف بقايا هذه الأبواب الخشبية. إن الطابع الاستراتيجي لهذا الموقع وموقعه على جدار الجبل شبه العمودي يجعله قلعة طبيعية غير مرئية من الخارج. هذا التشابه مع مخازن الأطلس المغربي يؤكد فرضية الأصول الكنارية،
إذ لا تختلف كثيراً عن مخازن إيغودار بالأطلس المغربي، حيث يخزن الطعام لاستخدامه في حالة الندرة. سياق إنشاء هذه المعلمة جد مهم. لماذا حفرت المخازن هنا بالضبط؟ السبب الأول هو أن هذه التربة سهلة الحفر، هي تربة هشة، والاشتغال عليها بواسطة الأدوات البدائية كان أمراً سهلاً لأولئك الكناريين، خاصة بواسطة حجر البازلت الصلب. لذلك فهذه الحفر لم تكن صعبة الإنشاء، وعلينا أن نعلم أن كل هذه الحفر ليست طبيعية، بل هي اصطناعية بالكامل من قبل الإنسان الكناري الأول. يعد تخزين المؤن الغذائية على المدى الطويل استراتيجية رئيسية لمعالجة النقص السنوي والموسمي. هذه الممارسة تتيح للناس الوصول إلى الغذاء لفترة أطول بعد الحصاد، وتقلل من خطر المجاعة الناجم عن التقلبات البيئية غير المتوقعة. كانت الحياة اليومية في جزر الكناري خلال حقبة ما قبل الإسبان تشهد قتالاً شديداً بين مجموعات من نفس الجزيرة يستعمل فيها الأسلحة الخشبية والحجارة. كل شيء في تطابق تام إذن بين إيغودار الأطلس ومخازن غران كاناريا. The first similarity that I see between this kind of granary with the granaries in the north of Africa is that they are fortifications. تشابه آخر فيما يتعلق بعمليات حفظ مخازن الحبوب. هذا المخزن ليس غرفة كبيرة حيث نضع الحبوب في ثقوب صغيرة. وتشابه آخر يمكننا ملاحظته بين مخازن الحبوب في جزر الكناري وتلك الخاصة بشمال إفريقيا، خاصة في المغرب، يتعلق بالأبواب الموجودة في مخازن الحبوب في جزر الكناري. إنها تشبه تلك الموجودة في شمال إفريقيا، ونظام إغلاق هذه الأبواب هو نفسه تماماً في شمال إفريقيا. وهذا هو بالتحديد أحد الأسباب التي توحي لنا بوجود علاقة وثيقة بين جزر الكناري وشمال إفريقيا. هذا هو أصلنا وأصل الأمازيغية، لا شك لدينا في ذلك، بل إنها حقيقة. وبالتالي فنحن فخورون جدا بأن يكون أصلنا أمازيغيا. Our Amazigh origin is not adapted today. It's a reality, and we are proud of have a origin Amazigh. And I think that the people today. والجميع اليوم متحمسون لهذه الفكرة، لأننا عشنا لعدة قرون في التفكير بأننا إسبان أو أننا جئنا من جزء آخر من العالم، واليوم ليس لدينا أي شك في أننا أمازيغ وأصولنا أمازيغية. أجل، اليوم الجميع هنا فخورون، بل فخورون جدا بمعرفة أن أصلهم من شمال إفريقيا. متحف مثالي مرتب ومحمي ومحافظ عليه بشكل دقيق جعل مئات الزيارات تتقاطر عليه يومياً. كيف لا؟ وهو الذي صنف نصباً فنياً تاريخياً سنة 1978 بموجب مرسوم ملكي، كما صنف ملكية ذات أهمية ثقافية.
في الواقع إن غران كاناريا جزيرة ذات ثراء ثقافي كبير تهزنا بآثارها ومناطقها التاريخية. غالدار، هذه المدينة الواقعة على بعد 27 كيلومترا غرب لاس بالماس، مليئة بالقصص والأسرار. غالدار اسم مشتق من أغالدار ويترجم باسم المدينة الملكية. كانت هذه المدينة ذات يوم مركزاً لحضارة السكان الأصليين، وستكون مقر نيسور سيميدان أحد زعماء الكناري، والذي تغير اسمه إلى فرناندو غوانارتيم بعد أن أصبح تابعاً للإسبان. كانت هذه المدينة الشمالية أيضاً عاصمة الجزيرة قبل لاس بالماس دي غران كاناريا، مدينة غنية من حيث المواقع الأثرية. لكن جاذبية غالدار تعود إلى المتحف والمنتزه الأثري كويفا بينتادا، الكهف المطلي. اكتشفت كويفا بينتادا بالصدفة من قبل أحد المزارعين نهاية القرن التاسع عشر، وهو واحد من أهم مواقع فترة ما قبل التواجد الإسباني في غران كاناريا. تقع هذه المغارة وسط مدينة غالدار، كهف أصبحت زيارته لا غنى عنها ليس فقط للزائرين المتحمسين للثقافة، ولكن أيضاً للباحثين المهتمين بماضي الجزيرة خلال فترات ما قبل التواجد الإسباني بها. منذ اكتشافه بدأت العديد من الأصوات من مختلف قطاعات المجتمع الكناري تنادي للتأكيد على الأهمية الاستثنائية لهذا الاكتشاف والدفاع عن صيانته. إنه ما حفزنا للقيام بزيارة هذا الكهف الذي بصم رحلتنا وترك في نفوسنا أثراً كبيراً. محمي بشكل وثيق من الرطوبة بواسطة جدران من زجاج. حين يدخل الزائر إلى المغارة يطفأ الضوء ويبقى لبضع ثوان في الظلام. بعد فترة وجيزة يشعل النور داخل القبو، لتبدو على الجدران سلسلة من لوحات هندسية يصعب فك شفرتها. إنه أمر صعب لأننا فقدنا المرجع والسياقات الأثرية عندما تم العثور على الكهف. ما عرفناه هو أنه في الداخل كانت هناك مومياوات وأشياء من خزف. هل هو كهف جنائزي؟ ماذا كان بالضبط؟ أخيراً بفضل أشغال 1970 استطعنا التدخل. لم تكن تلك تبدو كحفريات لأن النتائج كانت كارثية، لكننا اكتشفنا أنها لم تكن كهفاً واحداً بل مجمعاً من الكهوف، أو كما يقال كان سكناً تحت-أرضياً. وهذا الكهف كان الغرفة الرئيسية، وعلى مدار عدة سنوات اكتشفنا قرية بأكملها بجوار الكهف. تمت مقارنة كل هذه الاكتشافات مع المصادر المكتوبة التي تعطينا سجلات الغزوات بين القرنين الرابع عشر والخامس عشر. لا شك أنه كان مكاناً مميزاً وفريداً. كان مجتمع غران كاناريا مجتمعاً يضم ما يصطلح عليه بالغوانارتيميس، وهم في مرتبة الملوك، لهم تسلسل هرمي صارم للغاية. وكانت لهذا الموقع علاقة بهؤلاء النبلاء الذين يراقبون بقية الساكنة. Cet espace a une relation avec ces groupes de nobiliers qui avaient le contrôle des restes de population. Ces signes dans ces peintures qui ont été aussi interprétées comme un possible calendrier. تم تفسير علامات هذه الصباغة على أنها تقويم قمري محتمل له علاقة بمجتمع زراعي يتأثر بالأحداث الرئيسية المهمة للسنة.
لكننا نفكر بدلاً من ذلك على أنه نوع من الهيمنة الرمزية بكل زخارفه الهندسية. Par toute cette composition spéciale, unique avec ses motifs géométriques. هذه الأشكال الهندسية ليست عشوائية على الإطلاق، إنها تتحدث إلينا ونحن ننظر إليها ونتساءل فحسب، لكننا لا نفك رموز ما تحاول إخبارنا به. إن كويفا بينتادا وبدون شك من أهم مواقع غران كاناريا. بهذا الموقع استكشفنا ما تبقى من قرية بدائية تتكون من نحو 50 منزلاً تم تحديثها من قبل علماء الآثار في شكل منازل أعيد بناؤها. Le site archéologique a été daté, on a une quarantaine de dates, de datations. تم تأريخ الموقع الأثري حوالي 40 مرة، خاصة بواسطة الكربون 14 وبواسطة المغناطيسية القديمة والتلألؤ أو الإشعاع الضوئي. الجيد في الأمر أن كل هذه التواريخ متطابقة فيما بينها، مما يبين أن الموقع استغل منذ القرن السابع إلى لحظة الغزو في القرن الخامس عشر أو حتى القرن السادس عشر. ثم بدأ التخلي عنه شيئاً فشيئاً، لأن المدينة القشتالية فضلت أماكن أخرى بهذا الأغالدار. مرت القرية من قرية أصلية هي أغالدار إلى أخرى مختلفة تماماً هي غالدار الحالية، وهذه القرى بدأت تتدمر وتقع في غياهب النسيان، وبفضل المدرجات الزراعية تم الحفاظ على هذا الموقع. اليوم بعد سنوات من البحث أصبح الموقع متحفاً جديداً على شكل سقيفة مغطاة لعرض وتثمين هذا التراث الاستثنائي وحمايته. كما تم وضع علامات على الطريق لجعل الزيارة أكثر جاذبية وليتيح الوصول إلى أماكن مختلفة من الموقع واستكشافها في أفضل الظروف. يحتوي هذا الموقع أيضاً على سينوغرافية تفصيلية تجعل زيارته ممتعة ومفيدة، وعلى شريط تعليمي مرئي يروي حياة أول سكان الجزيرة وبدايات الغزو. لقد أدت التنمية الاقتصادية للمجتمع الغربي خلال الربع الأخير من القرن العشرين إلى تحول عميق لمفهوم الثقافة كاستثمار منتج متصل بالترفيه. سنة 1986 تم تضمين كويفا بينتادا في الخطة الوطنية للحدائق الأثرية برعاية وزارة الثقافة. 20 عاماً من العمل يتشابك فيها المهنيون ذوي الصلة بمجالات علم الآثار والهندسة المعمارية، مما سمح للمتحف والحديقة الأثرية في كويفا بينتادا بفتح أبوابها للعموم في 26 من شهر يوليوز من سنة 2006. اليوم تتمثل مهمة المتحف والمنتزه الأثري لكويفا بينتادا في الحفاظ على أحد المواقع الأثرية الأكثر أهمية في تاريخ غران كاناريا. فالبحث والابتكار يحتلان مكاناً متميزاً في حفظ ونشر التراث المرتبط بكل من مرحلة ما قبل الفترة الإسبانية واللحظة المثيرة التي عاشتها الجزيرة في القرنين الرابع عشر والخامس عشر، مما أدى إلى غزو الجزيرة ودمجها في تاج قشتالة. في كل شعاب غران كاناريا
ينبعث عبق التاريخ من بين ثنايا وفجاج صقلتها طبيعة متمردة. هنا لا فورتاليزا، الحصن أو القلعة. انطلقنا لزيارة هذا الموقع الذي يبدو غارقا في صمت رهيب، لكننا لو أمعنا السمع جيدا فسوف يكون لدينا انطباع بأننا نسمع آتي ستيغما ينطق من كل مكان. اقتربنا من لا فورتاليزا دي أنسيتي لفهم جزء من تاريخ الجوانش، السكان الأصليون. أحيانا ما يطلق على فورتاليزا دي أنسيتي الحفرة في الجبل بسبب وجود نفق من عدة عشرات من الأمتار يسمح بالانتقال من جهة الجبل الشرقية إلى الجهة الغربية، لكن المكان أكثر من ذلك بكثير. تقع فورتاليزا دي أنسيتي في بلدية سانتا لوسيا في الجنوب الشرقي من الجزيرة، وهي قمة صخرية بجوف بارانكو دي تيراخانا، أحد أقدم أجزاء غران كاناريا. يشتمل الموقع في مجمله على العديد من القلاع، فورتاليزا غراندي وفورتاليزا تشيكا وتيتانا، لكن فورتاليزا دي أنسيتي هي التي تحمل أكبر قدر من الاهتمام. على المستوى الطبيعي جمال الموقع مذهل، مرتفع صخري توجد به في الأعلى فتحة دائرية واسعة تتيح الولوج إلى باطن الجبل، ثم يأخذ الممر شكل نفق محفور في الصخر بطول عدة أمتار. الكتل الحجرية المتراكمة بشكل فوضوي تجعلنا نعتقد أن هناك مبان كانت منتصبة هنا يوما انهارت بمرور الوقت. لكن المفاجأة التي تشعرك بالدوار هي في نهاية النفق، حيث الإطلالة على منظر واسع ومذهل. ولكن بعيداً عن جمال المناظر الطبيعية، يعد فورتاليزا دي أنسيتي أيضاً موقعاً تاريخياً بامتياز، حيث جرت هنا واحدة من آخر المعارك بين الكناريين القدامى والمستعمرين الإسبان. كانت المعركة الأكثر حسماً تميزت بنهاية عهد ملوك الجوانش وبداية سيادة تاج قشتالة. بعد أن أسس الإسبان لاس بالماس عام 1478 بدأوا يفكرون في التغلغل بالجزء الداخلي من غران كاناريا. سنة 1481 تم القبض على الملك تينيسور سيميدان الذي حكم جلدار وشمال الجزيرة، فكان ذلك بداية النهاية. عامين بعد ذلك وهروبا من الغزو الكاسح القشتالي، تجمع ما تبقى من المقاتلين هنا في منطقة فورتاليزا دي أنسيتي، حيث شعروا بالأمان، لكنهم كانوا مرهقين. من بين هؤلاء المحاربين الزعيم بنتخوي الذي لا يزال يواجه الزحف الاستعماري معتمدا على دعم فايكان ملك تيلدي والأميرة غويارمينا سيميدان. هؤلاء الثلاثة نظموا آخر مقاومة ضد المحتل. بعد أشهر من الكفاح والمعاناة، أقنع الملك تينيسور الذي وقع في قبضة الإسبان الأميرة غويارمينا بالاستسلام، فقررت التخلي عن القتال. في 29 من شهر أبريل استسلمت الأميرة للإسبان ولسلطتهم. بعد أن رأى الملكان بنتخوي وفايكان ما آلت إليه الأوضاع، قرر الانتحار بدلاً من عار الهزيمة، فما كان منهما إلا أن رميا نفسيهما من أعلى لا فورتاليزا متبوعين بالعديد من رفاقهما وهم يهتفون آتي ستيغما، ومعناه يعيش الجبل المقدس. اليوم
بعد مرور 6 قرون تقريباً، ما زال موقع فورتاليزا دي أنسيتي يردد الساعات المجيدة والدرامية التي شهدها. ولا يمكن للمرء أن يفكر في البانوراما التي تحيط به دون التفكير ملياً في هذا الشعب. شعب عاش هنا واختار البقاء إلى الأبد من أجل أرضهم وثقافتهم.